حيدات نصرانية مشات لبوغافارنا برشلونة عتشري الشينويه الجران. قالت لك ما كدوزلهاش الماكلة لا ما كانش محطوط في الطابله، وكانوا عندهم غريقه في ال congelador وتسالا. وانا هذاك la glace دابا ساعة كنهزو، ما باقيش خصو يهبط ليا على الكرجوطه ديالي، من غير خصو الا كنت سخفانه وشفانه غادا نهزو وحيد. بحق الجرانه ما عندو ما يدير، ما كيقشل لا والو، خاف يعمل البشريه. ايوا مشاو هزو الدحش ديالهم. مشات قلت لها ديري لها بيضات مقليين ولا نمشي، راه كاينه واحد القلته نصيد ليها واحد الخمسة الجرانات. قالت لك لا، خاص هذاك الجران هذاك المطيول الرقيوق داير بحال الفار ميقيم. وهاهي مشاو، هي هذيك غادي نجيبو الجران عاوتاني اللي دوز ليهم. قلت لها الخلا شحال تجلس هنايا؟ قالت لي ماشي mucho بوشرا، قالت لي حتى يتسالى ال verano. قلت لها الله الله، جات مع هاد الحراره، داكشي خصني نجيب فريكو ديالي نحطو هنا خايمتي نبقى ندير فيه la glace. كون خليت بعدا في هاد الصيف الخلا ولا الزمر هذيك وجات. ايوا المهم مشاو خليهم يهزوا بوكش تربح ديالهم الجران ديالهم. انا عاوتاني نمشي نكمل خدمتي، مشى بحال خايم. الصحيبات النصارينيه عندها واحد المقروره في ال playa وباغا تكريها، وقالت لي ابوشا واش كتعرفي شي حد الا كان نعطيه السوارت نكريها ليهم؟ قلت لي انا ما كنعرف حتى شي واحد، بيني وبينك اختي ما بغيتش ندخل الشبوكات، وانا ونصرانيه مزيانه وانا وياها ما نقولكش بحال العسل مع السمن، ماشي خصني ندخل الشبوكات وندخل المشاكل ونبدا نمشط القرع راسو يهرسوا ليها شي حاجة ولا هذه تسميها فيها تقول انت اللي جبتيهم وما راه ما يعقلوش عليك. وانايا كنقول ليها سبق المهم ترجع. قلت لها ما كنعرف حتى شي واحد. قلت ليها كريها ليا انا واحد 15 يوم. قالت لي vale، قالت لي الا كانت خاوية هزي ولادك وسيري. الساعة بيني وبينك انا مع هاد البحر ما عنديش مع ديال هنا هاد الخويريج فيها اختي على المنكر، ملي تمشي استغفر الله قول اعوذ برب الفلق مني تجلسي. كنفضل اختي نبقى في خيمتي ولا نديهم la piscine بعدا، راه كما كان الحال la piscine ممنوع يعوموا عريانين. ايوا هادشي اللي كاينه. مشى غير تخرج الشبوكات، دخلنا عليك بوجه الله، قولي واش كلامي صحيح ولا لا؟ تخرج اختي في الشبوكات اللي ما عندي فيها غير هي دابا ما بغاش تعطيها l'agence، حيت l'agence خاصها دير tanto por ciento ديالها. قلت عطيها لهم يديو معاك واحد 300 ولا 400 فيها باس، راه باس، راه شي كيدي مع شي ربي فوق كل شيء. المهم اصاحبي سير جمعي مراة وداك تابعيني اختي في الانستا ديالي، راه تحت تصويرتي حاطه لك le lien، وركي على الناقص ديري متابعه، الله يسر لك دنيا واخره.